الجهاز هذا طال انتظاره وبالتأكيد واحد من أبطل الأجهزة اللي عرفناها خلال السنوات الماضية. أكثر من سنة وأنا أقول النوت، أو في حالتي اليوم في هالفيديو ال S22 Ultra، واحد من أكثر الأجهزة اللي وصلت للنضوج بشكل جدا كبير، وفي أشياء انحرمنا منها خلال آخر إصدارين رجعت، وفي أشياء طورت. وخلوني أعرفكم على هالجوال اللي طال انتظاره. وأكيد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف، ومراجعة تفصيلية فوق ما تتصوروا، التفاصيل طالعة عن ال S22 Ultra. بيكون في فيديو ثاني مخصص لل S22 وال 22 Plus في مراجعة تفصيلية. هالجهاز يتميز عن الآخرين بوجود سقف أعلى من الخصائص، بعض الخصائص، وهل بعض الخصائص خلته يتميز بأنه فيديو الحالة، لأنه اللي بيشتري النوت هذا الفيديو لازم تشوفوه، واللي بيرقي النوت كمان هذا الفيديو لازم تشوفوه. وترى بتكلم عن موضوع دعم سناب شات والفرق اللي موجود في سناب شات هنا مع الاختبارات اللي قاعدين نسويها، ففي علم جدا كبير رغم انكم فقط قاعدين تشوفوا الصورة لمحبين سناب شات. ولازم اذكركم تشوفوا اخر جزئية في الفيديو وما تفوتوها عليكم، اللي فيها اهم المزايا والاشياء اللي تمنيتها تكون احسن. نعم، دائما في عيوب في الأجهزة، وأكيد حتى ال S22 Ultra لازم أذكر هالنقطتين عنه. خلوني أبدأ بالجهاز وأقول إنه مصنوع من مواد زجاجية في كل الجوانب، ومزودة بطبقة كورنينج غوريلا جلاس فيكتوس بلس، واللي بحسب سامسونج إنها أول جوال يمتلك هالطبقة. الطبقة هذه حتقاوم قطرات الماء والخدوش، والجوال نفسه مقاوم للماء والغبار بمعيار ال IP68، وحتى القلم يمتلك نفس المعيار في مقاومة الماء والغبار. الإطار منحني، نقدر نقول إنه مدور، مصنوع من معدن الأرمر ألمنيوم. هذا النوع من المعادن يعتبر صلب ويقدم متانة عالية وتحمل عالي أيضا. وشاشة هالجهاز دون إخوانه مايلة يمين ويسار. ومن ناحية التصميم ترى الواجهة الخلفية مطفية، ونلاحظ أن الكاميرا بارزة ومحفورة بداخلها. الواجهة الأمامية منحنية وتجي بثقب دائري يحتوي على الكاميرا الأمامية، وهالتصميم سامسونج تسميه Infinity O Display. والجهاز كمسكة بيد واحدة بالنسبة لي أمر يمشي، ولكن يدين تلاقوا انه فيه استخدام متعدد اكثر. مو الجوال ابدا اللي ينصح باستخدامه بيد واحدة، كبير بزواياه. ال S22 Ultra يجي بسماكة 8.9 ملم، تعتبر مناسبة خصوصا أننا نتكلم عن قلم بداخله. وزنه حوالي 229 جرام، في اختلاف بسيط بالوزن على النسخ اللي يجي فيها باندات 5G مختلفة. والمهم أنه النسخة اللي بتاخذوها شوفوا أنها متوافقة مع منطقتكم. المعالج في منطقتنا كوالكوم حسب كلام سامسونج. اللي صار وقت اطلاق هالجهاز انه بعض الموردين غلطوا في الخصائص في سردها في مواقعهم، وبالتالي التأكيد الرسمي بالنسبة لي ما اخذه من اللي بشتري الجهاز منه، باخذه من الشركة الأم في المنطقة. وهنا سامسونج قالت نسخة المملكة حتكون سناب دراجون 8 الجيل الأول، واختبرتها أكيد، وهالنسخة بتتوفر عندنا وفي بعض المناطق. تبوني أختبرها وأختبر الإكسنس هالمرة عكس ضدها نشوف مين أفضل؟ قولوا لي في التعليقات، وأكيد كل انطباعاتكم محل تقدير. بس أرجع للمعالج اللي في قلب هالجهاز، اللي يجي ب8 أنوية ومصنوع بدقة ال4 نانومتر، والمعالج الرسومي الأدرينو 730. الجيك بنش 5 في اختبار هذا الجهاز عطى 1228 نقطة في النواة الواحدة، والأنوية المتعددة عطى 3393 نقطة. وأكيد لازم النتائج تشوفوها بالمقارنة مع أجهزة أخرى من نفس الفئة. ويوم جربت الألعاب جربنا أول شيء بابجي، إعدادات السلسة ونمط الإطارات كان أعلى شيء، واشتغلت اللعبة بسلاسة واستجابة عالية مع 60 إطار في الثانية وبشكل ثابت، والتجربة كانت ممتازة. ونفس الشيء ينطبق على لعبة Call of Duty Mobile، وأكثر الخصائص في Call of Duty Mobile كانت على أعلى شيء، والتجربة كانت جدا مرضية. على فكرة أذكر أنه دعم ال 120 إطار هي على المطور وليس صانع الجوال، فصانع الجوال حط 120 هرتز على الشاشة، بس مطور اللعبة لازم يدعمها. اختبرنا البطارية اللي سعتها 5000 ملي أمبير، وتدعم الشحن السريع من النسخة الثانية اسمه Super Fast Charging 2.0 قدرة ال 45 واط. أسلوب الشحن 2.0 يفيد بشحن أسرع واستخدام أبطأ للبطارية اللي انشحنت بسرعة، على عكس أول. تتذكروا لما نسخة النوت الماضية حاربتنا سامسونج من قدرة الشحن هذه؟ المهم التجربة كانت من 0 ل 66% بنص ساعة انشحن الجهاز. هنا لازم أوضح بعض الملاحظات اللي شفتها. أول، لما كان عندنا الشحن مدعوم 45 واط، كانت سامسونج تزود رؤوس شحن 45 واط وأسلاك خاصة فيها،
وهنا أشوف أنه كان الموضوع طبيعي يمشي مع الرتم المعتاد. ولكن الحين راس الشحن 45 واط اللي ينباع منفصل والسلك الخاص فيه حق الشحن مختلفين. الراس أثقل، واضح الفرق في الوزن، ومن ناحية السلك أسمك، وواضح أنه ياخذ مقاومة أعلى من ناحية القدرة. فهنا نعرف أنه يمكن صار فيه إعادة جدولة، إعادة خطط، إعادة تضبيط من سامسونج عشان أنهم يسحبون قدرة ال 45 وبعدين يرجعوا بها بتطور ملحوظ من ناحية خاصية الشحن والسلك وأيضا راس الشحن. وللتوضيح، السلك اللي يجي مع الجوال يختلف بسماكته عن السلك اللي يعطي 45 واط شحن. هنلاحظ انه سماكة اللي يجي مع الجهاز اقل. كمان الجهاز يدعم الشحن اللاسلكي السريع جدا، ويدعم الشحن اللاسلكي العكسي، بحيث تقدروا تشحنوا اجهزتكم لاسلكيا عليه. وهنا حتى ساعة سامسونج يمديكم تشحنوها على هالجوال، والشيء مرة ايجابي. الشاشة منحنية وحجمها 6.8 انش من نوع الدايناميك اموليد 2X. تجي بدقة الكواد اتش دي بلس، تعطي 500 بكسل لكل انش. معدل السطوع حقها يصل ل 1750 نتس. هذا المعدل ما عمره جاء على جوال من سامسونج ابدا، وهالامر يتميز فيه الالترا والبلس فقط في الجوالات. وبرضه السطوع العالي حيفيد في الاماكن النهاريه والمشمسه، وبرضه يفيد في اعطاء تباين عالي في المشاهد المظلمه. الشاشه بعد التجربه عطت الوان طبيعيه وتباين عالي، واداؤه يعتبر ممتاز سواء لقراءه المذكرات او مشاهده المحتوى او حتى الالعاب. وفي الاتش دي ار وبالاخص المشاهد المظلمه التفاصيل اللي تظهرها عاليه جدا. واعتبر انه الشاشه واحده من افضل الشاشات اللي موجوده في السوق حاليا، كون انه فيها الانحناء يمين ويسار، وكون انه في الصفاوه العاليه والدقه العاليه. ما هي اقوى واعلى دقه في الكوكب حاليا على الجوالات من ناحيه عدد البكسلات في الانش، بس بصراحه أدائها مرة ممتاز كونها كواد اتش دي. الشاشة أيضا تدعم تردد ال 120 هرتز، ومعروف التردد العالي يعطي نعومة وسلاسة عالية في المحتوى المدعوم. وفي ميزة إضافية، فالتردد يعتبر متكيف بحسب التطبيق والمحتوى، والتكيف يكون من 1 ل 120 هرتز. وعلى سبيل المثال أوضح، إذا أنتم فاتحين على مذكرة نوتس مكتوبة على الشاشة، فهنا من باب أولى أنه يكون معدل انعاش الشاشة 1 هرتز. ليش؟ ما يصرف بطارية، شاشتكم ثابتة، الصورة ما قاعدة تتحرك، مرة في الثانية جدد لي إياها وبس. أو لو كنتم تلعبوا لعبة تدعم 60 بس، إذا حيكون 60 هرتز هو الشيء اللي الشاشة تعطيك إياه. الميزة هذه تساهم بتوفير استهلاك الطاقة بشكل ملحوظ، بالذات مع الناس اللي فيه أشياء كثير يسووها. ويمديكم من الإعدادات تسكروا هالموضوع وتصير فقط تردد واحد واموركم طيبه. يمديكم تشيكوا عليها في الاعدادات. طيب الحين اروح للكاميرا. والاس 22 الترا تحسنت امور كثير فيه من ناحيه الكاميرا، سواء لو قلت من النوت الماضي او حتى من الاس 21 الماضي. وقبل ما افصلها خليني على الاقل اسرد لكم ارقام الكاميرات. الأساسية عريضة بدقة 108 ميجا بكسل، الثانية عريضة جدا بدقة 12 ميجا بكسل، الثالثة مقربة بدقة 10 ميجا بكسل، الرابعة مقربة بيرسكوبية بدقة 10 ميجا بكسل، وفي كاميرا أمامية 40 ميجا بكسل. نيجي للتجربة والعدسة الأساسية، لو بديت فيها فالتفاصيل اللي تعطيها ممتازة حتى في أبسط العناصر زي أوراق الشجر. الأداء دائما متوازن خصوصا في سحب الإضاءة، والألوان حارة في أكثر الظروف، وأحيانا نظام المعالجة يخلي الألوان قريبة من الألوان الطبيعية بشكل مرة رايق. العدسة العريضة تعطي زاوية 120 درجة، تفاصيل أدائها جيدة جدا، طريقة معالجة الألوان قريبة جدا للكاميرا الأساسية، ومجملا أدائها أيضا مرضي جدا وما راح يخيبكم. في تصوير البورتريه التفاصيل ممتازة، العزل والتغبيش أفضل. نزلوا ميزة جديدة تخلي أنه مع الحساسات مقدار المسافة ما بينك وبين الكاميرا يقاس، وبالتالي ما تعزل الأشياء اللي موجودة من ضمن نفس مجالك حتى وإن كانت رفيعة زي نظارة وغيرها. وهالأمر يعتبر تطور في مسألة العزل، وتخفق بهالنقطة هذه كثير من الجوالات الأخرى. والأداء أكيد بيفرق معاكم بشكل ملحوظ بكل الكاميرات مع الإضاءة المشبعة، بس بصراحة دائما الأمور رايقة، في تقريب حقيقي إلى 10 مرات بنتائج مرة ممتازة، كون أنه العدسة المقربة البيرسكوبية هي المستخدم، وإلى 100 مرة التقريب يعني رايق، يسموه سوبر ريزولوشن من سامسونج، يعني دقة مرة عالية. الفكرة لما تقربوا وتشوفوا الشيء اللي تبغوا تصوروه حتلاقوا فيه تشويش وإزعاج ملحوظ.
أول ما تاخذوا الصورة بيتم معالجتها ومن ثم بتشوفوا التفاصيل ما كانت تطلع لنا حتى بتجربة 100 زوم اللي سامسونج طلعت فيها قبل. فهنا حتى الزوم تطور. أجي الحين للتصوير الليلي. سحب الإضاءة بهالجوال عجيب بشكل مرضي، يعطيكم نتائج مرة ممتازة، وفعليا النتائج رايقة جدا. وكل ما قل مصدر الإضاءة كل ما اجتهدت الكاميرا في سحب إضاءة أكثر وإظهارها. تصوير الفيديو بدقة ال 4K و60 إطار في الثانية بجودة وتفاصيل ممتازة موجود بهالجوال. طبعا أكيد الاهتزاز يعتبر قليل، وهذا لأنه يدعم مثبت بصري سبق وطلعته سامسونج هو ال OIS، وبرضه في نمط السوبر ستيدي اللي هو الثبات العالي. التقنيات هذه حتخفف من الاهتزاز في الفيديو بشكل كبير. دقة ال 8K ما زالت مدعومة، وتصوير 24 إطار في الثانية ونتائجه ممتازة. عشان تلاحظوا الفرق جربوا تشغلوه على شاشات تدعم ال 8K وتأكدوا أنكم تنقلوا الملف اللي مدعوم بنفس الشاشة عشان يشتغل عليه وتشوفوا التجربة صحيحة. وبرضه سامسونج أضافت أكثر من موضوع. أولا تخزين المحتوى بصيغة رو، ويجي تحديث المفروض بعد فيديوي هذا يمكن هالصيغة أكثر مع الفيديوهات. الرو وش يفيدكم؟ زيه زي الآيفون تحصلوا على فيديو كبير في الحجم عالي التفاصيل بإمكانكم تلوينه فيما يسمى بالبوست برودكشن ما بعد أو بعد التصوير. وأيضا لو تكلمنا عن تفاصيل أخرى ففي قدرات HDR تم رفعها بنسبة البت ريت، الضغط اللي موجود من 10 بت إلى 12 بت. اللي يعرفوا في التصوير حيعرفوا أن نتائج التصوير حتكون مرة ممتازة. وهنا أكيد تجي في راسي فكرة الفيديو اللي بيجيكم وشغالين عليه مقارنة ما بين أداء الكاميرا حقة الألترا مع الايفون 13 برو ماكس. فأكبر وأقوى جوالين من سامسونج وأبل يضربوا في راس بعض في التصوير، وأنتوا احكموا لأنه قاعدين نشوف نتائج عجيبة بصراحة. أرجع لهنا وأقول الكاميرا الأمامية تجربتها كانت متوازنة، التفاصيل ممتازة في الصور، النتائج مرضية، وبصراحة ما لاحظنا تنعيم بشرة زي ما يصير في بعض الجوالات الأخرى. برضو في البورتريه العزل والتغبيش ممتاز وما راح يخيبكم. ملاحظين السلاسة في الصورة كيف في الفيديو؟ ملاحظين عدد الإطارات بالذات لما يكون في إضاءة رايقة كذا جاية، فبالفعل في نعومة، خاصة التردد اللي قاعد يصير مع الفريمات معطي جو جدا رايق، خليني قاعد أطالع كثير على الشاشة نفسها. هنا إضاءة بدون إضاءة. الحين أروح كمان لنمط الإخراج اللي تم تطويره، وصارت انه الكاميرا حقتكم الاماميه يمديكم تعدلوها وتنقلوها على الشاشه، بل ايضا بامكانكم الحصول على كامل الفيديوهات اللي مصوره ومن ثم تسووا اديت وتخزن بملفات مفترقه. ما في جوال يسوي الحركه هذه حاليا لما سويت هذا الفيديو، ولا جوال من سامسونج يسويها. والفكره انكم تخزنوا لقطات فيديو بعدسات مختلفه عندكم وبعدين تقطعوا براحتكم، اموركم زي العسل. ولازم اذكر التطور اللي دائما يصير مع ربط الميكروفون، بالذات ميكروفونات سامسونج، مع نفس التصوير الاحترافي في الفيديو، فتلاقوا الصورة تطلع من الكاميرا والصوت يؤخذ من السماعة. هذا يعطي بعد إضافي ممتاز من ناحية إنتاج المحتوى، وأيضا دعم لتطبيقات بحد عينها أو تطبيقات التصوير الطولي زي تيك توك وإنستغرام وغيرها بشكل عام. فأجي لأكثر تطبيق صار كلام عليه، سناب شات، اللي راح تحصلوا تطورات كبيرة فيه، ولي ملاحظات كثيرة على هالموضوع وبعطيكم إياها. بس أول لازم أقول إنه المزايا حقة الكاميرا نقلوها للتطبيق بشكل كامل، زي وجود تقريب إلى 100 مرة، وجود خيار العدسة الواسعة جدا مع العدسة الأساسية، وأيضا التصوير بدقة عالية حتى في الإضاءة الليلية. وهنا أجي لنقطتين. الأولى تصوير سناب شات قاعد يصير، وعن نفسي أشوف نتائج جميلة من جهتي، أوكي، اللي أنا قاعد أسوي المحتوى. أي واحد يتفرج حيواجه مسألة وقت أكثر لتحميل الفيديو. في العادة هالموضوع ما يصير إلا إذا الفيديو أكبر. يعني أنت دحين لما تجي تحملوا سنابات تحملوها بسرعة، بس لما سنابات لقوها تتأخر حتعرفوا يا النت عندكم فيه شيء أو في مساحة أكبر قاعد يحملها نفس التطبيق. وهذا الأمر اللي أنا أقرب له هو وارد، لأنه تلاقي ستوريات الغير بس يوم تيجي على ستوريات الاس 22 تاخذ وقت أطول وتطلع نتيجة حلوة. الأمر الثاني إنه الكاميرا مع التصوير الليلي قاعدة تسوي حركة هي أساساً ميزة في الجوال، والحين أقول لكم إياها. لو لاحظتوا التصوير اللي أمامكم على سناب شات ومعدل الإطارات أقل من المعدل الطبيعي، وللتوضيح التصوير كان في إضاءة خافتة مو إضاءة عالية. الحين هذه ميزة سوتها سامسونج وتحدثنا معاهم عنها، وهالميزة المفروض أنها في تجارب الكاميرات كلها. كل ما قلت كمية الإضاءة في استخدام الفيديو، تصوير الفيديو،
كل ما حينزل لك الجوال عدد الإطارات أو يرفع لك يا بناء على كمية الضغط. ويمكن الوضع يصير أفضل بكثير مع التحديثات المستقبلية، سواء التحديث الأخير اللي موعودين في نهاية فبراير للجهاز كنظام، التحديث اللي يجي لسناب شات بعد ما يطلق الجهاز حق الاس 22 الترا في السوق، وأيضا تحديث نفس الكاميرا. الجالكسي اس 22 الترا يجي بثلاث إصدارات، الأول ذاكرة 8 جيجا وسعة تخزين 128، الثاني والثالث بذاكرة 12 جيجا والسعة يا 256 يا 512. يدعم تشغيل شريحتين ويدعم تشغيل الشريحة المدمجة، لكن ما يدعم تشغيل كرت ذاكرة خارجي. الشيء هذا مخيب وصار في الإصدارات السابقة. أيضا من ناحية ال 5G مدعوم على الشريحتين، ولكن راح تشتغل شريحة واحدة 5G مو الشريحتين. من ناحية السب باند وما سب باند حقات ال 5G على حسب الدولة والمشغل ومزود الأجهزة. الموضوع ما يصير انه هالجهاز يدعم 5G برا بيجي عندنا وبيدعم 5G حتى لو التردد موجود. لازم ما بين المشغل وصانع الجوال يصير موضوع الابروفل والموافقة على تشغيله. النظام التشغيلي للجهاز اندرويد 12 بواجهة ال One UI 4.1 وقت ما سويت هذا الفيديو. هالواجهة غنية عن التعريف، سهلة في الاستخدام، تعطي مع النوت مع الالترا تجربة جدا جميلة بوجود القلم. نشوف مزايا عديدة زي الشريط الجانبي مع الشاشة المايلة، خيارات عديدة لمشاركة الملفات وغيرها. الواجهة أيضا مدعومة بخدمات جوجل بالكامل، والتحديثات الأمنية تنزل أول بأول من سامسونج، وأيضا دائما في شراكات ما بين جوجل وسامسونج. فعلى سبيل المثال بهالجوال الجوجل دو قاعد يشتغل ب4 كاميرات ويدعم إلى الفول HD كدقة في مكالمات الجوجل دو. فهالأمر مميز في نفس الأجهزة ذي بالاتفاقية ما بينهم. بل أيضا بإمكانكم مشاركة فيديو مشاهدته، فيديو يوتيوب ومشاهدته أثناء مكالمة جوجل دو. يمديكم تشاركوا رابط، تشاركوا صور وأشياء كثيرة، وهالموضوع عسى يجي لباقي منظومة الأندرويد. الحين أجي للقلم. هل القلم ما صار فيه تطور؟ صار في تطور. زمن الاستجابة من 9 ملي سكند صار الحين تقريبا 2 ملي سكند، ومسألة استجابة بما تشخطوا الخط على الشاشة وتشوفوا أثر الخط صار مرة قريب للقلم الطبيعي على ورق حقيقي. وله منطقة خاصة زي الجالكسي نوت 20 بس من اليمين راحت يسار، وبمجرد ما تطلعوا القلم على طول بتطلع لكم الأوامر محطوطة بأسلوب جديد. وأيضا بنلاحظ أنه عرضها صار ذكي أكثر. عندكم تحديد ذكي، كتابة على الشاشة، الرسائل المباشرة وغيرها من الأنماط. وطبعا تعودنا نشوفها مع السامسونج جالكسي نوت سابقا، الحين خلاص S22 الترا. برضو الاس بن يجي بزر يمكنكم من ميزة الإيماءات، بحيث تقدروا تاخذوا صورة للشاشة وعندكم بحر من الإيماءات والتخصيص لهذه الإيماءات اللي يمديكم تسووه. وعلى فكرة ودي أسوي فيديو تفصيلي يشرح كافة خصائص قلم الاسبن، فقولوا لي أسوي هالأمر وش الخصائص اللي أشملها واللي تعرفوها، وخلينا كذا نضبط بعض. الجالكسي S22 الترا يدعم ميزة الدكس، واللي تحول الجوال إلى شبه كمبيوتر يتم توصيله بشاشة خارجية سواء سلكية أو لا سلكية مع وجود القطع الصحيحة. برضو يدعم ميزة مشاركة الملفات الكويك شير بمنظومة سامسونج. والجوال يدعم البلوتوث 5.2 والواي فاي 6E السريع، ولازم الراوتر يدعم هذا الباند، وأكيد حيكون مصرح عندنا من هيئة الاتصالات وتقنية المعلومات كونو 6E. أكيد تقدروا تستفيدوا من النفسي اللي حيساعدكم في مسألة الدفع، وبرضه خدمات الدفع اللي خاصة فيهم لسه ما عليها كلام، بس عندكم دائما STC Pay يمديكم تستخدموها كأسلوب دفع سريع. يمتلك مستشعر للبصمة في الشاشة، وبعد التجربة عطى استجابة سريعة. ويدعم أيضا فتح القفل باستخدام الوجه بالصورة ومو 3D. الجالكسي S22 الترا يجي بسماعتين بنظام ستيريو تعطي نقاوة عالية وارتفاع صوت متزن، وبشكل عام الصوت أفضل من تجارب الصوت الماضية بشكل ملحوظ. الصندوق يجي فيه الجوال، كتيبات وكيبل. تمنيت لو كان الصندوق زي النوت 20، بس هذا أول نوت مسمى S22 الترا يجي مسكين في العلبة، مرة وحداني ما معاه إلا كيبل. الجالكسي S22 الترا يجي بسعر تقريبا 4899 ريال، ويزيد بحسب الذاكرة وحسب المنطقة والمورد وبحسب العروض. حاليا انتم تشوفوا هذا الفيديو وفي كثير مزودين مختلفين، كل واحد قاعد يعطي العرض الأمثل، اللي بيعطي اكسسوارات، اللي بيعطي شحن 45. انتم شوفوا الشيء اللي يناسبكم.
وقبل ما ادخل على ملخص تجربة الجوال، ترى راح ينزلوا الكثير من التحديثات، وراح اكيد اتكلم على هذه التحديثات في فيديوهات لاحقة. اكيد في اشياء ابغى اعرفها عنه، وفي اشياء قاعد احاول اضبطها معاه، وهذه الاشياء اللي بتجيكم تبعا مع المحتوى اول باول باذن واحد احد. خليكم متابعين ومشتركين ونجي للملخص. الايجابيات: تصميم جوال بالنسبة لي جميل، متعود على نفس الدي ان اي حق النوت، ما ابغى شيء مبتكر ومختلف، لانه فعليا مع الحواف هذه والحجم الكبير هذا سهولة الاستخدام افضل. لو انتم لاحظتوا مسكتوا لكم ايفون 13 برو ماكس في الحواف شوي صعب، لو هنا مسكتوا الجوال اللي هو تقريبا بنفس العرض، كون انه الحواف دائرية اجمل وافضل. بروز الكاميرا هو الشيء اللي قلق وحيد اللي موجود فيه. غير كذا جودة التصنيع مرة ممتازة وعالية في الجهاز، وانطباع كل شخص يشوفه انه امر كويس والامر تابع لكم. ايضا اداء ممتاز في اكثر الاستخدامات اذا مو كلها، وتجربة القلم تخليه مميز مقارنة بكثير من الجوالات الاخرى. اداء الكاميرات فيه كافة الظروف ما راح تخيبكم، وتحسنت كثير خصوصا في سناب شات، وتعتبر ممتازة في التطبيقات الاخرى. ترى انا ما تكلمت عن انستغرام لانه اوريدي زي العسل فيه. بطارية كبيرة وشحن سريع 45 واط يخلي الجوال يشتغل يوم كامل، وإذا احتجتوا إنه تشحنوه يمديكم بسرعة ضبطوا هالموضوع. أشياء تمنيتها تكون أفضل، أكيد طولنا شاحن في العلبة، إحنا علينا يا جماعة 4600 ريال. أيضا تمنيت لو دعم ال 120 هرتز موجود في الألعاب بشكل مسبق، ولكن هذه معضلة بسبب المطورين وليس بالجوال. وكمان إنه الجوال هذا غيروا اسمه من نوت إلى S22، أشوف شيء مو حلو، يعني نقدر يصير S22 نوت، ليش الترا؟ خلاص نوت. ايضا الامر الثاني اللي لازم اقوله، عدم وجود كرت ذاكره خارجي مع فئه النوت مو حلو، امر ابدا مو كويس. احيانا نحتاج سعه اكبر. النوت جهاز الواحد ياخذه ويعيش معه 3-4 سنين، وكونكم تدفعوا مبلغ عالي على هذا الجهاز اكيد لازم اوصيكم حاجتين: تسجلوا الجهاز عشان تحصلوا على مزايا الضمان، واكيد انكم تحموا استثماركم بشكل جدا كويس. وبكذا اقدر اقول انه النوت جاء وقوي من كثير الزوايا. الحين في عندي اكثر من شيء في خاطري، وانتم قولوا لي مقارنة مع اكس انا اسويها ولا لا؟ في العادة تكون عكس. ايضا الامر الثاني، ولو بقارن هالجهاز اقارنه مع S21 صار له سنة، ولا اقارنه منطقيا مع النوت اللي صار له سنة ونص سنتين تقريبا، كذا احس اقرب. وايضا لو تكلمت عن هالجهاز ضد الايفون، هل بالفعل تحسوا انه الايفون بيفوز عليه؟ لو جبنا من موضوع المعالجة وحطيناه على جنب، وعارف انه الايفون بياخذ المعالجة، النظام والجهاز من نفس الشركة طبيعي، امور زي العسل، ولكن النقاط الباقية ايهم اللي تتوقعوا بيكون للايفون، وايهم تتوقعوا للنوت اللي رجع؟ ونهاية الفيديو كل فيديو ترى اكسسوارات بحر، امور كثيرة، واكيد موجود محتوى اخر، فتابعوا وان شاء الله اول باول اكون معاكم في كل جديد. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. اشوفكم على خير.